يا هلا وسهلا يا أصدقائي، رجعنا لكم مستمرين معكم أكيد في حلو الكلام وفي ساعتنا الثانية. أذكركم يا أصدقائي على رقم البرنامج 011-511-2030 أستقبل مشاركاتكم، وأيضا أذكركم اللي وصل لوجهته يقدر أنه يحمل تطبيق MBC مودة على جواله، يتابعنا ويشوفنا ويراسلنا أيضا من خلال خانة راسلنا. وأيضا أرحب من جديد بمشاهدينا ومتابعينا عبر منصة الشاهد من خلال قنوات البث المباشرة. اليوم يا أصدقائي قلت لكم موضوعنا جدا مهم مع ضيف مميز أكيد موجود معي في الاستديو، ولكن خلونا كذا أعطيكم نبذة سريعة عن الموضوع. لما نتكلم عن نمط الحياة الصحي، في بعض الأحيان يغفل البعض عن هذا الجانب المهم جدا، واللي بسبب هذه الغفلة أو هذا الإهمال ممكن أنه تظهر مشاكل صحية كثيرة جدا. يعني صرنا نسمعها بشكل دائم بين أصدقائنا المقربين أو غير الكثير، لكن يمكن من أبرزها أو أبرز هذه المشاكل الصحية شيوعا هي جرثومة المعدة. هل هي فعلا منتشرة بشكل كبير؟ هل لها أسباب معينة؟ هل البعض ممكن أنه يعاني منها بدون لا يكون عنده علم، يعني بوجود مثلا أعراض بسيطة؟ أكيد تفاصيل كثيرة وأسئلة كثيرة رح نتطرق لها مع ضيفنا بالتأكيد الدكتور حاتم رمضان، أخصائي الباطنية وأمراض الغدد. حياك الله دكتور حاتم. يا هلا وسهلا فيك، وأكيد سعيدين بوجودك معنا. الله يسلمك دكتور. ودي في البداية نتكلم عن مفهوم جرثومة المعدة من الجانب الطبي. جرثومة المعدة هي بكتيريا حلزونية بتصيب جدار المعدة، بتبقى متواجدة في نسبة كبيرة من البشر. ساعات بتظهر أعراض عند المريض وساعات ما بتظهرش. تقريبا 50% من البشر بسبب جرثومة المعدة. يعني في إحصائيات بتقول إن أي بني آدم يا إما جات له جرثومة يا إما هيجي له جرثومة، بس ده مش معناه إن هو عنده الأعراض بتاعتها. 10% فقط من المصابين أو اللي حاملين لجرثومة المعدة هم اللي بتظهر عليهم الأعراض بتاعتها. طيب دكتور، يعني صراحة أنا من النسبة انصدمت صراحة. ما كنت ده بترتفع إلى نسبة 70% في بعض الدول النامية كمان. يعني هي طبعا عشان مرتبطة بالحفاظ على جودة الأكل والنظافة الشخصية وكلام من ده، فبترتفع في بعض النسب ل70. إنما هو عموما بنقدر نقول إنها 50% من البشر، ولكن 10% منهم بس هم اللي نقدر نقول عليهم مصابين بداء جرثومة المعدة وعندهم أعراض، وهنشوف نعالجهم إزاي. يعني دكتور خلينا نقول 10% اللي هم الظاهرين تقريبا، يعني هل أنه الأعراض اللي يواجهونها أكثر من الأشخاص اللي ممكن مصابين ولكن ما عندهم نفس الأعراض؟ لا، هو أنا قصدي إن ال 10% دول بتبتدي الجرثومة تتنشط جوه المعدة. أيوة. هي الجرثومة بيبقى تخامل؟ طبعا الجرثومة بتحارب طبعا من النظام الدفاعي بتاعنا بتاع المعدة. جميل. يعني في وسط حامضي وفي بروتين وفي مخاط بيبطن جدار المعدة علشان يحمينا من الحمض بتاع المعدة. جميل. فالجرثومة ما تقدرش قانوني ما تقدرش تعيش. يعني زمان عشان يكتشفوها كان قابلت مستحيلات كتير. يعني في أشهر قصة في الطب عندنا اللي هو مكتشف علم الجرثومة، لان كان كل ما يروحوا لهم في بكتيريا بتهاجم المعده، يقولوا له ازاي هتعيش في الوسط الحمضي، ازاي البكتيريا والمخاط ومش عارف مين، مفيش، لدرجه ان هو مشهور العالم باري مارشال الاسترالي ان هو عشان يثبت نظريته في الاخر اضطر يجيب مستخلص بكتيريا من جرثومه المعده ويشربها على نفسه عشان يصاب بالاعراض لغايه ما اثبت. قصه مشهوره جدا، وله مقوله مشهوره جدا في التاريخ الحديث حتى بنلاقيها على كل الحاجات، اللي هي كان الجميع يقفون ضدي ولكني كنت على يقين انني الوحيد الذي املك الحقيقة. وخد عليها جائزة نوبل 2005. فأنا قصدي بقى إيه، الجرثومة لما بتيجي تخش هنا بتبقى صعب إنها تعيش. ففي بعض المرضى خلاص الجهاز المناعي بتاعنا اللي هو الحماية هيتغلب عليها. 10% دول بقى اللي مش هيقدر جهازنا المناعي. أيوة. تمام. هي طبعا مثلا مفروض إنها أول ما تخش الجرثومة هتموت بالأجهزة الدفاعية دي، ولكنها هي برضو يعني جرثومة فعلا ذكية شوية، بتفرز بعض الحاجات، بتحول الأكل اليوريز، تحول وسط قاعدي جواها فتقدر تعيش جواها. دول هيبقوا 10% اللي هتظهر عليهم الأعراض، ودول اللي هنعالجهم. جميل. إنما مش أي مريض هيجي هعمل له جرثومة هديله علاجها على طول. أيوة. تمام؟ طيب دكتور، وش أسبابها؟ يعني يمكن استشفيت من خلال طرحك اللي تفضلت فيه الآن أنه أسبابها ممكن تلوث الغذاء وغيرها. هل في من أسباب أخرى؟ هو في أسباب كتير طبعا، بس هي عوامل مساعدة.
انما لما نيجي نقول اي بكتيريا بنتكلم عليها في الدنيا بنقول اسباب، يعني بقول ايه طريقه اتصالها او طريقه نقلها. فطبعا هي بتنتقل عن طريق من الفم الى الفم، عن طريق اللعاب او كلام من دوت. عشان كده العادات الغذائيه المفروض ما حدش ياكل بمعلقه حد، استخدام استخدام الادوات الشخصيه والنظافه وغسل الايدي والكلام ده. وتاني حاجه اللي اسمها الفيكو اورال، يعني هلاقي بكتيريا في براز مريض مصاب مثلا ما غسلش ايده فانتقل بعد كده الى شخص اخر. تمام. علشان كده ان احنا بنقول ايه النظافه الشخصيه من اهم العوامل والكلام من دوت يعني. جميل جدا دكتور، راح ودي أتطرق معك إلى بعض التفاصيل أيضا، ممكن الأعراض وطرق العلاج والوقاية. راح نروح لمحاور عديدة جدا، ولكن اسمح لي بهذا الفاصل القصير فضل. جدا. ومستمعينا فاصل قصير، خلوكم على السمع. يا هلا وسهلا فيكم يا أصدقائنا، أكيد مستمرين معكم ومع ضيفنا أيضا في الاستديو الدكتور حاتم رمضان، أخصائي الباطنية وأمراض الغدد. حياك الله من جديد دكتور حاتم. يا هلا وسهلا فيك دكتور. قبل الفاصل تكلمنا عن مفهوم جرثومة المعدة، وتكلمنا أيضا عن أسبابها اللي هو أو سبب الإصابة. ودي أتطرق لجانب مهم جدا دكتور، وهو أنه في بعض يكون خلط عندهم بين جرثومة المعدة وقرحة المعدة، فوش الفرق بينهم يعني؟ لا، هي الجرثومة أحد مسببات القرحة. يعني الجرثومة احنا عرفناها بكتيريا. قرحة المعدة القرحة المعدة تيجي من خلال الإصابة بفيروس المعدة. مش السبب ده بس. قرحة المعدة عبارة عن جرح في بطانة المعدة اللي احنا اتكلمنا عليها اللي بتحكي كده. جميل. لها 5 أو 6 أسباب ولها أنواع. فمن أول الأسباب 70% من أسباب قرح المعدة هي جرثومة المعدة. 70%. إنما في أسباب أخرى بقى، استخدام مسكنات، استخدام منشطات، استخدام فيتامينز لفترات طويلة، الضغوط العصبية والنفسية والتوتر، بعض أنواع الأكلات وكلام من دوت، وفي استخدام الكحول والتدخين وكده. فالجرثومة هي أحد أسباب قرحة المعدة، وخصوصا القرحة نفسها، لأن قرحة المعدة نفسها بتقسم إلى قرحة معدة وقرحة 12. بيحصل جرح في جدار المعدة في الأغشية المغطية اللي احنا قلنا ان هي النظام الدفاعي بيدينا ضد الحمض، او في اول حتة من الامعاء الدقيقة، فتبقى اسمها قرحة ال12. أيوة. فالقرحة عبارة عن مرض من اسبابه 5 6 حاجات، اولهم واشهرهم هو جرثومة المعدة بنسبة 70% تقريبا. خطيرة جدا جرثومة المعدة، الإصابة خطيرة فيها جدا، مخيف. خطيرة جدا. يعني تقدري حتى المضاعفات بتاعة القرحة بعد كده لما نيجي نتكلم عليها، بما انها بتمثل 70% فتعتبر من مضاعفات الجرثومة. طيب دكتور، وش الأعراض اللي ممكن أنه تظهر على الشخص فبالتالي يكون هو مصاب؟ الأسباب يعني متشابهة طبعا. كل أو الأعراض بتاعة الجهاز الهضمي بتبقى متشابهة شوية، سواء في القرحة سواء في الجرثومة. هنلاقي ألم في أعلى جدار المعدة، هنلاقي تجشؤ باستمرار أكتر من اللازم، هنلاقي غثيان، هنلاقي انتفاخ، هنلاقي تغيير في رائحة الفم، هنلاقي فقدان في الوزن، هنلاقي فقدان في الشهية. كل دوت عشان نتيجة زيادة الحمض في المعدة، فالمريض مش قادر ياكل. وخصوصا في قرحة المعدة. قرحة ال12 العكس شوية، يعني ممكن المريض يكون عايز ياكل، لأن هو لما بياكل الحمض بيقل فعند ال12. أما في المعدة العكس. دي الأسباب اللي داخل الجهاز الهضمي. وفي أسباب خارج الجهاز الهضمي، بما إن حاجة غريبة عن الجسم وموجودة فيه. ساعات بيحصل خفقان في القلب، كتمة في الصدر، تغير في المزاج، قلق، توتر. في ساعات بتزيد شوية بيحصل حاجة اسمها متلازمة العصب العاشر، اللي هو العصب الحائر اللي بيبقى نازل من الدماغ. أبص ألاقي إن المريض زي ما بيدي تغذية للأحشاء الداخلية كلها، يبتدي يبقى معاه بقى أعراض أخرى، اللي هي زي ما قلت لحضرتك زيادة شديدة في ضربات القلب، وما بيعرفش ينام، وممكن بعد كده كمان الموضوع يتطور لارتجاع وكلام من ده. جميل. طيب دكتور، يعني صراحة يعني الموضوع أنا ما كنت أتوقع أنه عميق. لا شوف، أنا دايم، لأن فعلا دكتور قاعد ينتشر هذا الموضوع بشكل كبير جدا. يعني مثلا عادي أكون قاعدة في مجلس مع مثلا صديقات أمي وكذا، تقول لا أنا ما أقدر أكل، فيني جرثومة. فصار الوضع يعني كأن مثلا لا ما أقدر أكل، شبعانة. صار الوضع جدا. هو دي النقطة اللي أنا بقول عليها. يا جماعة، ممكن دلوقتي 10 كده ماشيين في الشارع هجيبهم هعمل لهم تحليل، هيطلع منهم ناس عندهم جرثومة، في ناس فيهم مش هتحتاج العلاج. قصة أنا مش هقدر آكل، لأن في حاجات هتزود الألم اللي عندي، بس مش شرط إن تكون الجرثومة اللي عاملة لي كده. ما هم في كذا سبب تاني لالتهاب المعدة، ولو المريض اشتكى بأعراضها بتدي له علاج. طيب دكتور، وش اللي ينشطها؟ ما أنا قلت المناعة الضعيفة بتاعة الجسم. بصي، إحنا عندنا ميكانيزم نهائي. المعدة فيها جدار بيحمينا من الحمض، لو الجدار ده قل أو الحمض ده زاد،
خلاص هيحصل بقى ايه عدم توازن هنا، هتنشط الجرثومه. مهم. الجدار ده هيقل في امتى؟ مثلا واحد عنده توتر وضغط عصبي وضغط نفسي وقلق وخوف وتفكير ووسوسه، فبالتالي الدم قاعد الحمض قاعد يتفرز بسرعه، يبقى انا زودت طرف الحمض. في حاجه اسمها هايبر اكتيف بيشنت هايبر اكتيف ستومك، يعني واحد قاعد يفرز حمض ومتنرفز وعصبي وبتاع، فالحمض هيعلى مهما كان عندي مناعه قويه اللي هي في الغشاء المخاطي بتاعنا ده، هبص الاقي اضعف. او مثلا لو انا عندي مريض مثلا بعد الحروق بعد الجراحات بعد العمليات الكبرى وكلام من دوت، الدم هيروح قليل. مهم. ما هو الغشاء اللي ربنا خلقه دوت هو محتاج ايه؟ هو عباره عن بروتين ومخاط وبروستاجلاندين، عايز دم عشان صحيح. فاي حاجه هتقلل وصول الدم للحته ديت، هبص الاقي ان انا جداري اللي قل والحمض هو اللي زاد. مهم. بعض الاكلات، بعض استخدام الادويه زي ما قلنا، وفي اسباب كتير يعني. طيب دكتور، ممكن نقول أنه يعني ذكرت الأكل، ممكن في بعض أنواع الأكل ممكن أنها تنشط. طيب هل من الممكن نقول أيضا المشروبات زي مثلا القهوة الشاي؟ انا ما بحبش دايما اللي انا اقول ايه الشطه والزيوت والتوابل وكده، لا انا بحب اشرحها واحده واحده، حاجه حلو. بالعقل. حلو. احنا قلنا عندنا حمض وعندنا حاجه واقيه لينا، تمام. جميل. انا لما اجي اكل حاجات دهنيه كتيره ودسمه كتيره، طب ما هتحتاج وقت اطول في الهضم بتاع المعده، صحيح. فبالتالي هتحتاج افراز حمض اكتر، حمض. يبقى انا زودت الحمض. مهم. يبقى بدايه الدسم والدهون والحاجات دي اقللها على قد ما. طيب جبت حاجه مثلا حر قوي، طب بالعقل برضو انا لو جبت فلفل ولا شطه حطيتهم على جلدي هنا من بره بيلتهب. بيصير، إيه. يبقى اسمها ماده مهيجه، نفس القصه هتهيج لي المعده من جوه جدارها اللي هو اصلا مش ناقص. أوه. طيب حاجه مثلا ملح زياده عن اللزوم، طب احنا بنستخدم الملح اصلا يعني بينضفوا بيه الحاجات زي ما مهم. بيقولوا في الدبغات وكلام صحيح. من ده، طب ما شيء طبيعي ده جوه هيقلل لي الجدار، هيجي على آه. الجدار يهده شويه. صحيح. طيب حاجه حامضيه، طب خلاص انا زودت الحمض. طب الكوفي مثلا الكتير وبكميات كبيره، ده هيعمل ايه؟ هيقلل الحمض، هيزود الحمض هيزوده. صحيح. وهيهاجم برضو الجدار. دايما كان في كده حاجات وتجارب بيقول لك لما بنجيب كوفي وكل الحاجات دي ويحطوها على حاجه كانها حاجه كاويه شويه، صحيح. تمام. الكحوليات والسجاير نفس مهم. الكلام، هتقلل من البطانه بتاعتنا، من القوه بتاعتها والحمايه بتاعتها. فطبعا الاكلات انا نفسي اعرف يعني او نفسي المريض يبقى عارف كل واحده ليه. احنا مش بنقول كده انا مش عايز امنعك من حاجه، انا يا ريت صحيح. تاكل كل حاجه حتى لو انت عندك، فعلا. بس غصب عني هتاكل دي هيحصل لك كذا، هتاكل وبالعقل. يا اما بقى انا اكون من الاول مثلا مقسم اكلي مقسم شربي مقسم ادويتي، اخد حاجه اسمها بروفلاكتيك او كلام من دوت، وعالج السبب اللي عندي، تبتدي الحياه تبقى اسهل شويه ان شاء الله. جميل. طيب دكتور، بعض الأشخاص يقول لك والله أنا مثلا يعني يلجأ مثلا إلى المشروبات اللي هي العشبية، أو مثلا يقول لك نوع من أنواع المشروبات أو هذه العشبة ممكن أنها تساعد. فأنا صراحة أنا عن نفسي يعني هذا الجانب مرة مخيف. ليه؟ لأن ممكن أنه يضر، ممكن أنه تزعلي المرضى كده يتسبب لا قلنا ممكن كده بيزعلوا. لا ممكن أنه يتسبب في أعراض جانبية، بص، وأنا شفت كثير يعني من طبعا المقربين كتير لي. جدا للاسف. بصوا يا جماعه، اصل دايما لما بنيجي نتكلم مع اخواننا المرضى بيقول لك طب ما هي الادويه كلها اعشاب، هي اعشاب بس جرى عليها دراسه وجرى صحيح. عليها بكذا وجرى عليها كميه، حتى نفس العشب اللي احنا بنعمل منه دواء معين ده الروشته بتقول لك ايه 5 مللي جرام مش عارف ايه كذا كذا. صحيح. مين اللي قال لك؟ يعني انا برضو نفسي اقول لو العلم نفسه بالمنظمات الصحة بالوزارات بالعلماء بالراجل اللي ضحى بنفسه دوت علشان ياخد أكيد الجرثومة جرثومة. يعني لو لقى دواء مش هيقول، لو في دراسات وفي حاجات كويسة بتنزل كأدوية وبينصح بها المريض نفسه. الطبيب صحيح. نفسه بيقول له والله مثلا اشرب كذا، زي ما مثلا مرض الضغط ما احنا بنقول للمرضى بشرب كركديه، ماشي دي حاجة معروفة ان بقلل، انما مش معناه ان انا اسيب الدواء بتاعي، ولا معناه ان انا ما اروحش الدكتور، ولا معناه ان هو يسمع لي انا حتى دلوقتي يقول لي اصل الدكتور حاتم قال اعراض كذا كذا. لا، حالتك تختلف عن حالة غيرك عن حالة غيرك. صحيح. بتروح لطبيب في علامات واعراض، يعني مش الاعراض انت مهما ممكن يكون عندي مريض عنده نفس الاعراض، انما العلامات اللي هشوفها الدكتور مختلفة تماما. صحيح. تمام. فقصة الاعشاب يا جماعة لا، يا ريت لا، يا ريت لا، لان احنا زي ما قلتي بنشوف منها مشاكل والله كبيرة أشوف جدا. كثير يعني يمكن يعني أحد الأشخاص كان ولدها يعاني من مشكلة في الصدر، كحة والتهاب، ورحت سمعت الكلام وعطتها نوع من أنواع الأعشاب، تنوم في المستشفى يعني. كتير فحرام أنه يكون العلاج متوفر، الأطباء موجودين، وأنا هو أروح الدكتور يعني ما هو نفسه يعالجك بأي طريقة، بس لو تنفع والله. والناس بتزعل للأسف، وأنا والله دايما في كل حلقاتي في كل حتة بتكلم دايما على كده، ما تسمعش لحد ولا حتى ليا أنا نفسي، روح لدكتور المعالج بتاعك يكشف عليك وخد رأيه وهو هيفيدك. صحيح. وفي بعض الأحيان دكتور يكون الشخص أصلا يعاني
يعاني من مشاكل صحية أخرى، فبالتالي يحتاج طريقة علاج مختلفة عن أحد مصاب مثلا بنفس الأمر هذا، فتختلف. وهي هنتكلم في علاج الجرثومة دلوقتي إنها تختلف من مكان لمكان، وتختلف من مريض لمريض، وتختلف من شخص لشخص، والرجل عن المرأة وهو كان عنده تاريخ مرضي قبل كده ولا لأ. مش أصل قريبي خد نفس العلاج فأنا رحت خدت زيه، لا ما ينفعش. جميل. أجل دكتور استأذنك لهذا الفصل القصير جدا، وراجعين خلوكم على السمع. يا هلا وسهلا فيكم أصدقائنا، مستمرين معكم أكيد، وأحب أذكركم على رقم البرنامج 011-511-2030 نستقبل مشاركاتكم. يا هلا وسهلا فيك من جديد دكتور حاتم. دكتور، طيب تكلمنا عن تفاصيل كثيرة ومهمة جدا من ناحية الأعراض ومن ناحية الإصابة أو العدوى وغير الكثير. ودي نروح للجوانب العلاجية، وأيضا زي ما تفضلت وقلت أنها تختلف بالنسبة للرجل عن المرأة، فودي نتطرق إلى هذا الجانب. علاج الجرثومة هو اسمه العلاج الثلاثي. تمام. احنا دلوقتي عايزين نعالج البكتيريا اللي هي موجودة. اول حاجة التشخيص، اشخصه ازاي. جميل. تمام. انا يعني مثلا انا عشان احلل الجرثومة بيبقى لها طرق كتيرة جدا، ودي من اكتر الحاجات اللي بيحصل فيها التباسات كتيرة. تلاقي مريض راح عند دكتور قال له عندك جرثومة، راح للتاني قال له ما عندكش. فبداية نتفق ان المريض اللي هيحلل الجرثومة اللي هو بدأ يبقى عنده اعراض. مش هروح انا لوحدي كده اقول انا عايز اعمل تحليل جرثومة، لانها بنسبة كبيرة هتكون موجودة، ولو خدت علاج انت بتضعف من مناعتك على الفاضي. رقم 2، انا لما اجي احللها عندي 3 طرق. في حاجة اسمها في الدم، وفي حاجة اسمها في النفخ، وفي حاجة اسمها في البراز. باختصار عشان ده بيحصل فيها التباس كتير جدا. في الدم معناه أجسام مضادة داخل الدم. يعني أنا لو جيت دلوقتي حللت المريض لقيت عنده الأجسام المضادة بتاعة الجرثومة في الدم، ده معناه أنه هو تم إصابته، سواء دلوقتي سواء من 2 سواء من 10 سنين، ما يعبرش أن دي إصابة حديثة. جميل. مش هستخدم هذا التشخيص إلا في حالة واحدة، خلاص جالي المريض بأعراض زي ما اتفقنا وهو ما خدش علاج قبل كده وعنده الأعراض، فخلاص أنا لما أعمل التحليل يبقى كده كده هاخد العلاج. اللي بعد كده اللي هي في النفخ، اللي هي عبارة عن باختصار برضو ان الجرثومة اللي هي الخبيثة ديت اللي قاعدة جوه، لما الإنسان بياكل بتحول حاجة كده معينة لأمونيا علشان تقدر تعيش في الوسط. فاحنا بنجيب المريض بنديله حاجة اسمها مشروب معين بيشرب بيه، بيبقى فيه يوريا. فالجرثومة لو موجودة هتحول اليوريا ديت لحاجات معينة وتكسرها يعني عن طريق انزيم اسمه اليوريز، هيطلع ثاني اكسيد الكربون. فانا بقيس نسبة ثاني اكسيد الكربون في الزفير بتاع المريض. أيوة. تمام. يبقى معناها ان دي اصابة حديثة وانا لقيت الموضوع ده. في البراز بقى نفس القصة، انا بشوف الجرثومة نفسها. طيب ايه بقى شروطهم عشان قبل ما احدد في العلاج، لان انا مش قصدي رجل ومرأة يعني بالظبط، لا انا قصدي كل حد يختلف عن التاني. انا لما اجي اعمل انا مثلا في الدم دلوقتي لمريض، مش معناه ان احنا هو عنده جرثومه دلوقتي يبقى لو ما عندوش اعراض مش هديله. في النفخ لها شروط، ما ينفعش اكون اخد مثلا مضادات حيويه في خلال شهر فات واجي اروح اعمل الجرثومه في النفخ واقول له انت ما عندكش جرثومه، ما هتطلع سلبيه زائفه. ما احنا اتفقنا الحمض هنا اللي هي الميكانيزم اللي احنا اتكلمنا عليه هو مثبط، بس مثبط نتيجه المضادات. او ما اجيبش مريض العكس بقى اكل كتير او اكل ومش صايم، فهيطلع النفس اللي هو الزفير بتاع اليوريا بتاع الاكل العادي ويطلع ثاني اكسيد الكربون واقول له انت عندك جرثومه. فلازم المريض يكون صايم على الاقل 6 ساعات. جميل. حتى التدخين نفسه يفضل ان المريض قبلها بساعتين ان هو ما يدخنش عشان ما ياثرش على الزفير وثاني اكسيد الكربون. جميل. ما ينفعش مريض يكون اخد ادويه مضادات الحموضه لفتره مثلا في خلال اسبوعين 3 فاتوا اسبوعين، واروح اعمل له جرثومه اقول له ما عندكش سلبيه زائفه وهو عنده الاعراض، بعدين ادخله بقى في قصه طب منظار، طب اعمل قرحه، لان احنا شخصناه من هنا ايه غلط. بعد بقى ما شخص المريض خلاص هبتدي اشوف مين اللي هيتعالج فيهم. تمام. العلاج ثابت اسمه العلاج الثلاثي، وفي العلاج الرباعي اللي هو بس القصه ايه اللي انا قصدي عليها، وليه بقول رجل عن مرأة مش عارف 6 عن تاريخ المرضي بتاع ان هي الجرثومه نفسها انا هعالجها بالمضادين دول. هل المريض بيستخدم المضادات الحيويه دي قبل كده؟ اصلا هي كونها عايشه في الجسم من زمان زي ما انا قلت لحضرتك قبل ما تنشط، فهي خدت كل المضادات الحيويه اللي انت خدتها فمتعوده عليها. تمام. فحصل لها مقاومه. تاني حاجه احنا عندنا مشكله جد يعني غير الخارج اللي احنا بنستخدم مضادات حيويه على الفاضيه والمليانه. يعني عملوا دراسه مثلا في احدى الدول، جابوا 100 واحد ادوا لهم مضاد حيوي بره في امريكا، 92% منهم طلع عندهم قابليه للمضاد الحيوي و8% ما عندهمش. فأنا لما أجي أعالج جرثومة هناك هيبقى سهلة بالنسبة لي. العكس تماما هنا، 90% عندهم مقاومة
تمام. يعني في احدى الدول كانت تقريبا 90% عندهم مقاومه و10% ما عندهمش. فانا لما اجي اختار المضاد الحيوي، ما ينفعش واحد مثلا يكون انا عارف ان هو كان عنده مثلا خراج في الضرس، او واحده ست كانت قايمه من ولاده فمثلا ادوا لها مضادات حيويه من نوع معين، وانا اجي اخد نفس المضاد، او انا اديت الكورس دوت للمريض وما جابش نتيجه ونصر عليه هو ما خلاص احنا عرفنا ان هو مقاوم ليه. صحيح. تمام. بعد بقى العلاج الرباعي بنضيف حاجه اسمها بايسمس بقى عشان تقوي الجدار بتاعها، وبيضاف لها حاجه اسمها تتراساكن، بس ما بنلجاش ليها الا يعني العلاج الثلاثي هو يفشل شويه. نسبه كبيره جدا من الفشل بتاع العلاج نتيجه المقاومه بتاعت الادويه، او نتيجه وجود نفس المسبب اللي كان عندي جات لي جرثومه تاني. انا مثلا عندي جرثومه، ومثلا وزوجتي عندها جرثومه، وانا اتعالجت، واحنا قلنا بتنتقل عن طريق مثلا اللعاب او الاكل او كده، وخلصت الكورس وخفيت، ما انا هجي لي منها. تمام. صحيح. كان زمان بيقول لك لا، يعني احنا ندي العلاج للمريض دلوقتي في دراسات وفي توصيات بتقول نتعامل معاها زي قصه الديدان بتاعت زمان، اللي هو لا والله ده البيت كله هياخد. تمام. بس رجعوا تاني قال لك طب ما انت قلت ما عندها، اللي ما عندوش اعراض مش هياخد، بس هو سورس الانفكشن للتاني، يعني هيرجع هو يعني. مثلا مريض مثلا ما كملش الكورس بتاعه. لذلك انا قارنت التشخيص بالعلاج لسبب. اهم حاجه في الجرثومه انك انت بعد ما تخلص الكورس بتاعك تتابع دكتورك، هيطمنك، هيدي لك مثلا حاجه تكمل عليها من 4 إلى 6 أسابيع، ترجع بقى تعيد ونفخ. توقف المضادات وتوقف مضادات الحموضه. ولازم عشان كده احنا بنستخدم بقى البراز والنفخ في اعاده تقييم هل راحت ولا ما راحتش. احنا بقى لو هي ما راحتش وخلاص وقفت علاجي، انا كده بشرس الدنيا. هي بتعتبرها استراحه محارب، انت اديتها شويه وبعد كده راحت هي قاعده وبعد كده ايه. تمام. فلازم علاج الجرثومه رقم 1 المريض اللي هديله العلاج هو مين؟ ده العلاج المريض اللي عنده اعراض. رقم 2 المريض وانا بختار العلاج بتاعه هشوف مضاداته، هشوف المنطقه اللي انا فيها. منطقه هنا يعني ممكن داخل السعوديه مثلا الاقي منطقه في منتشر فيها مضادات حيويه عن منطقه اخرى، مش هقول منطقه من العالم. اختار المضادات، اختار كده وارجع اتابع مع المريض. المريض ما بيستريحش في الاول، بطمنه، بعمل له ري اشورنس، بقول له عارفين ان المضادات غلسه والحاجات غلسه، وتراجعني تاني بعد من 4 إلى 6 أسابيع بعد ما هنوقف العلاج، اشوفها راحت ولا ما راحتش، عشان ما نبقاش ايه دخلنا الدائره المغلقه بتاعت المريض. جميل جدا. طيب دكتور، ودي نروح في بس سؤال طرف بالي. هل انه في مراحل عمريه معينه ممكن ان مستحيل يصاب فيها الشخص بجرثومه المعده؟ مثلا نتكلم عن الاطفال مثلا في اعمار معينه، او انه ممكن تصيب جميع الفئات العمريه؟ لا بتصيب كل الفئات العمرية طبعا، بس بتبقى أخطر في المرضى يعني عشان نقرن السن بالجرثومة مش هنقرنه غير في حتة إن الناس اللي فوق 50 سنة أو اللي عندهم أمراض مصاحبة مزمنة، زي ما اتفقنا أولا مناعته أضعف، ثانيا غالبا بياخد أي أدوية للروماتيزم والمفاصل ومش عارف منظم سكر وبتاع وكلام من ده، فهتبقى مناعته أضعف. غالبا أقلق منه دايما لو عالجت له جرثومة ولا بتاع ولا قرحة وما خفش، على طول أقلق بقى، ابتدي أشوف ومعاه أعراض تانية هنقولها كمان شوية، أخاف أروح أعمل له منظار وهكذا. فقصة ارتباط الجرثومة بالسن هي ارتباطها إن الناس اللي فوق 50 سنة واللي مناعتهم ضعيفة شوية بس، إنما هي تصيب أي حد. جميل جدا. طيب دكتور، ودي أروح للوقاية، تكلمنا في العلاج، ودي أروح للوقاية، ولكن اسمح لي بهذا الفاصل القصير. أصدقائنا فاصل وراجعين، خليكم على السمع. يا هلا وسهلا فيكم من جديد، مستمرين معكم أكيد ومع الدكتور حاتم رمضان. حياك الله من جديد دكتور. قبل الفاصل كنا تكلمنا عن الأعراض وتكلمنا عن التشخيص، ودي نروح لجانب الوقاية، لأن دائما نقول الوقاية خير من العلاج. طيب زي ما شفنا قلنا المسببات بتاعتنا هنحاول ان احنا نتجنبها. رقم 1 امنع وسيلة انتشارها او امنع وسيلة نقلها لي. فهنتفق طبعا ان احنا غسل الايدي وغسل الطعام جيدا، وعدم استخدام الادوات الشخصية من شخص الى اخر. في حالة ظهور اعراض على المريض يتوجه للطبيب ويعمل تحليل وكلام من ده. القصة التانية اللي انا ابتدي اشوف لو انا عندي تاريخ مرضي كبير مثلا لقرحة معدة قبل كده، او في العيلة مثلا تاريخ مرضي الاورام في المعدة او كلام من دوت، وعندي الاعراض، ابتدي اتوجه للطبيب. او بقى لو في منطقة مثلا ساعات احنا بنعمل كدراسات ان احنا مثلا والله انا عايز اعرف المنطقة دي نسبة انتشار الجرثومة فيها قد ايه وكلام من ده. جميل. انما في الوقاية بتاعتي انا بتجنب الاتصال بالادوات بتاعة الشخص المصاب، ومش معناها ان احنا بنخوف الناس، ده انا واحد عنده جرثومة في البيت مش هقرب له، لا،
هي الحاجات العاديه جدا، الحاجات الغذائيه السليمه والنظافه الشخصيه السليمه جدا. يعني ما استخدمش معلقه حد، ما استخدمش كذا، ما صحيح. استخدمش كذا، بس وخلاص. مش يعني التحكم فيها سهل، وده اللي يضايق ان الجرثومه من اصعب الامراض، مضاعفاتها وحشه، بتقرف الناس كتير جدا، سواء في علاجها، سواء في المضاعفات اللي بعد كده، سواء لو سببت قرحه. مهم. تمام. انما هي في الاول وفي الاخر عباره عن عدم استخدام الادوات الشخصيه، وعدم كذا كذا، وغسل الايدي والنظافه. ولو ظهر عندي اعراض لاي حاجه توجه للطبيب يشوف اذا كنت انا مريض بيها ولا هي بس خامله عندي ولا لا، ومحتاج علاج ولا لا. بس جميل جدا دكتور. هل ممكن التعافي منها تماما ولا ما في أمل؟ طبعا. جميل. عادي، مع بكتيريا، أها. اعالجها. بس شوفي بقى، عشان اعالجها بكل الشروط اللي فاتت دي، أيوه. اعالجها والمريض يتحمل المضادات ويرجع يشوفها تاني، وبعدين مش عارف مين، ويتجنب العوامل الاساسيه ليها، وهكذا. انما هي زيها زي ده، بالعكس. يعني انا ما اسهل على اي دكتور لما يجي يعالج مريض اللي انا عندي حاجات اللي هي والله البكتيريا دي علاجها كذا، والله الفيروس ده علاجه كذا، ما هو جميل. مثلا مريض سكر وضغط وغده بس هي شروط العلاج بتاعها خلص. أيوه. الادويه نفسها، يعني المريض جاي لك عنده انتفاخات وغازات وحموضه ومش عارف مين، وهواء ما بيهضمش وما بيمتصش وكده، تقوم انت مديله مضادين. طب انا هعمل ايه؟ ما صحيح. هو المضادين دول عشان هيعالجوا. فعلا. دايما كنت اقول للمرضى، يعني انت عندك جرح، يا اما تلف وتروح فرحان وما عملكش حاجه، بس بعد كده هيعمل لك مشكله، يا اما احط عليك حل وتستحمل وهتخف بعد صحيح. كده. فعلا. فالمتابعه ليها كويسه وبس. أكيد المتابعة والوقاية دائما نقول مهمة جدا، وأيضا الحفاظ على نمط صحي دكتور، طبعا. هذه من أهم الأمور اللي لازم نحرص عليها. دكتور، ودي يعني أسألك كلمة أخيرة، ودك أن أصدقائنا يسمعونها رسالة منك، لأن صراحة طريقة علاجه زي ما تفضلت مملة وطويلة وتحتاج إلى دقة يعني والتزام أيضا، لأن عدم الالتزام بطريقة العلاج الصحيحة ممكن أنها تنتكس الحالة أو تزداد سوء. فرسالة لأصدقائنا. رسالتي دايما في أي برنامج، في أي حلقة، فبتكلم على أي موضوع، خدت معلومة مني استفدت بيها حلو، بس ما تمشيش ورا كلامي. عندك عرض، روح للدكتور المشرف بتاعك على طول. جميل. هو أدرى منك بحالتي. تمام. دي رقم 1. رقم 2، اتباع العادات الشخصية احنا قلنا عليها. رقم 3، ودي الأهم بالنسبة لي بقى، أهم من الكلام ده كله، اللي هي إمتى الجرثومة هنا علامة لحاجة وحشة، وإمتى هتوجه على طول، وإمتى هعمل منظار، مش هعمل تحاليل ولا كلام من ده. دكتور، لا هذه خطيرة، هذه لازم نوضحها. اللي إذا هي تفضل أنا دكتور. شاكك إن الجرثومة لما قعدت فترة طويلة فعملت قرح، فعملت تغيير في شكل الخلايا من جوه. أيوة. هي الأورام عبارة عن إيه؟ أنا قبل ما أتكلم في الموضوع، مش معناه أنا عندي جرثومة أنا عندي ورم، لأ. بس هي أي ورم في الدنيا بيحصل إزاي؟ التهاب مزمن لفترة طويلة في حتة معينة يغير شكل الخلايا، حاجة اسمها ميتابليزم. أنا لو عندي التهاب مزمن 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 وما اتعالجتش منه، هيحصل تغيير في شكل الخلايا، هيبتدي المريض هيحصل حاجة اسمها ماسك مانيفستيشن. هو في باله إنه الأعراض الجديدة اللي داخلة عليه ديت هي الأعراض اللي عندي بقالي سنين. يقول لك ما أنا عندي بقالي سنين ارتجاع ومعدة وغثيان وبتاع. لأ، لو في صعوبة بقى في البلع، خلاص ما عادش قادر ينزل الأكل، يبقى أنا أشك إن حصل لا قدر الله أورام أو حاجة اسمها ديسفيجيا. لو ابتدى المريض يخس بكمية كبيرة جدا، تمام، يبقى هنا أصبحت أنا دخلت في حتة تانية خالص، اللي هي مضاعفات جرثومة وقرحة معدة ممكن تؤدي إلى أورام. بدأ المريض يبقى عنده تعرق ليلي أو تعرق أو قلق أو توتر، يعني زايد عن اللزوم. بدأ المريض يبقى عنده براز أسود، يبقى معناه أنا بفقد الدم. مريض عنده فقر دم غير مبرر، يعني مثلا الستات، عشان كده انا كنت بقول من شويه، مثلا السيدات بيبقى عندهم فقر دم عشان الدوره الشهريه وكده، انما راجل وكويس وبياكل وتمام التمام وكده، ابص الاقي مثلا فقر دم غير مبرر. طب ليه هنا هو عنده التهابات في المعده وفقر دم غير مبرر؟ ابتدي اشك بقى هنا، ده ورم، ده بتاع، ده مش عارف مين، ده كذا، طب ايه كده، نقص فيتامين بي وفقر الدم الغير مبرر مهمين جدا، عشان ده معناه ان هي في حاجه. ده بقى يتوجه يعمل منظار. تمام. أيوة. فدول اهم الناس اللي هي عندها اعراض جرثومه وقديمه دي من الاخطاء اللي بتحصل كتير. يقول لك ايه، ما انا خلاص، ما انا عارف ان دي بتاع. لا، ده انت عندك حاجه جديده دلوقتي، فالحاجه الجديده هنا مش هروح احلل الجرثومه واخد لها علاج ومش عارف مين وبتاع. لا انت هتتوجه لدكتور جهاز هضمي ومناظير ويعمل لك منظار، اللي هم الناس اللي احنا اتفقنا عليهم فوق 50 سنه، معاه صعوبه شديده في البلع، اصبح ما بيقدرش ينام اصلا غير على مخدتين و3 من كتر الارتجاع، بقى بيخس في الوزن وبينحف بطريقه كبيره جدا، مجهوده قل، تعب، ارهاق، ابتدي احس ان في قصه تانية مع قصه المعده او حصل مضاعفات. ده اهم مريض. بقيه المرضى زي ما انا قلت لك، مش كل مريض عنده جرثومه في الدم ولا في البراز هياخد علاج.
المريض له مواصفات معينة بس، والاهتمام بالعادات الغذائية، وربنا يشفي الجميع إن شاء الله رب اللهم العالمين. امين. دكتور، الحديث معك شيق ربنا جدا، يكرمك يا رب. واثريتنا بمعلوماتك، ونتمنى ان الفائده ربنا تكون يخليك يا عمت رب. على الجميع. يعطيك العافيه دكتور حاتم رمضان، شكراً. اخصائي الباطنيه وامراض الغدد. كل الشكر لك على هذه العفو يا فندم، المعلومات. شكرا، متشكرين شكراً جدا، لك. سعدت جدا بحضرتك.